لا تقلي خالتي، أنا مو خالتك، بعدين بدي فوت غصب عنك، بعدك. قلت لك عندي. لا يا والعطرة رح أموت من الرعبة. بدك تقوصني يا عين أمك؟ قوص لشو؟ لك ها، إن كنك رجال قوص. وصلوا عمي أبو حسن. أبو أحمد. مور عمي أبو حسن. شوفوا شغلكم. لعيونك. شو فتحي؟ شو الأخبار؟ كله تمام وعلى كيف كيفك. ديروا بالكم منيح وخص نص الليلة. انت ولا يهمك، الشباب مفتحين عيونهم على 24. بري عليكم. قولوا يا رب. يا رب. مرحبا نمس. أبو سعيد، هلا والله، حي الله، اي والله. شايفك حامل بخاخ البق وداير. هلا حامل بخاخ، اي والله حامل بخاخ البق، اسمني صاير عم بخ بيوت الحارة. لك تعال روح معي بخ لي هالبيت، حاكم البق عم ياكلنا اكل طول هالليل ما عم نحسن النوم. مالي فاضي، مالك حاجز، لازم تحجز دور قبل بوقت. لك تصطفل ان شاء الله عمرك ما تروح بلاقي 100 واحد ثاني. شي ما صدق له مالي فاضي. ابو سعيد على راسي زيتا.